مرحبا جميعا، رح نكمل بهذا الفيديو التكلم عن الأدوية المستخدمة في علاج الربو. بلشنا خلال الفيديوهات السابقة بالأدوية التي تعتبر خط العلاج الأول لهذا المرض. نتذكر أكيد شادات مستقبلات بيتا 2 الأدرينرجية طويلة وقصيرة أمد التأثير يلي هن ساباز اند لاباز، شورت اند لونج اكتنج بيتا 2 اجونستس. وطبعا حكينا لاحقا عن الاستيرويدات القشرية ولا سيما الانشاقيه منها يلي هن الاي سي اس او الانهيلد كورتيكوستيرويدز. طبعا نحن اليوم رح نبلش حنحكي عن اول مجموعه من الادويه البديله. نحن في عندنا ادويه بديله غير هدول الادويه اللي هلا قلتهم. هدول الادويه البديله طبعا مهمتهم انه انا اذا في عندي اشخاص ما عم يتم ضبط الربو بشكل كامل عندهم، ممكن ندخلهم هي الادويه، او اذا في عندي اشخاص ما عم يتحملوا ادويه الحجر الاساس او الادويه الاساسيه او ادويه الخط الاول، ممكن استخدم عندهم هي الادويه. طبعا نتذكر في ملاحظه كثير مهمه انا حكيتها من قبل، انه الاستيرويدات القشريه الانشاقيه مع اللابا او شادات مستقبلات بيتا 2 الادرينرجيه، وقت اللي نحن عم نستخدمهم اثنيناتهم سوا لنضبط مرض الربو على المدى الطويل ونعمل وقايه من هجماته، في حال انا ما كان في عندي ضبط كامل، قلت انه نحن ممكن ندخل ستيرويد قشري جهازي سواء كان فموي او تسريب وريدي لمده اسبوع الى اسبوعين مع الاستيرويد القشري الانشاقي مع اللابا. تمام. فانا المرضى يلي انا عملت لهم هذا الموضوع خلال اسبوع لاسبوعين، دخلت لهم ستيرويد قشري انشاقي مع جهازي مع الانشاقي مع شاد مستقبل بتا 2 طويل امد التاثير وما استفادوا، هدول بقى بلجأ لهم للادويه البديله. بفوت معهم ادويه بديله بحيث انه انا خفض جرعات اللابا والاي سي اس، وانا فوت الدواء البديل لحتى اعمل ضبط كامل. او بالنسبه للاشخاص يلي انا من الاساس الاي سي اس مع اللابا ما اعطاني ضبط كامل، كمان ممكن فوت معهم دواء بديل. يعني ملخص الكلام انه انا في عندي سابا للتفريج السريع، لابا مع اي سي اس للمدى الطويل، ممكن فوت سي اس سيستميك او جهازي مثل الميثيل بريدنيزولون او البريدنيزون سواء وريديا او فمويا، هدول دولين مشان يعني كمان يزيد الضبط اكثر واكثر، وما مشي الحال فبنلجا لهالادويه هي. طبعا هي الادويه هن عباره عن 5 عائلات اساسيه من الادويه. بنبلش بضادات اللوكوترايين او اللوكوترايين انتاغونيست، هن 3 ادويه اساسيات: زلوتون، مونتيلوكاست، وزافرلوكاست. هي اول مجموعه. ثاني مجموعه عندنا مثبتات الخلايا البدينه او الصاريه يلي هن الماست سيل ستابلايزرز، يلي هن دوايين الكرومولين والنيدوكروميل. طبعا ثالث مجموعه هي الاكزانتينز او الاكزانتينات يلي هن طبعا الامينوفيلين والتيوفيلين. رابع مجموعه هن الضادات المسكرينيه او الانتي مسكرينكس يلي هن الابراتروبيوم برومايد والتيوتروبيوم. وخامس مجموعه هن كابحات مناعيه او ايمينوسابريسنتس، وبدي خص بالذكر طبعا الاضداد وحيده النسيره او المونوكلونال انتي بوديز. هن 4 ادويه، عندي اوماليزوماب، عندي البنراليزوماب، عندي الميبو ليزوماب، وعندي الريسلي زوماب. هدول هن اذا 5 مجموعات. كل مجموعه شو الادويه اللي انا بدي استخدم يعني اللي بدي استخدمهم لعلاج الربو من كل مجموعه. هلا اليوم رح احكي فقط عن ضادات اللوكوترايين. طبعا نحن كثير مشهوره على فكره هي الادويه ضادات اللوكوترايين او اللوكوترايين انتاغونيستس، ولكن انا قبل ما احكي عنها رح احكي عن الاليه الفيزيولوجيه اللي بتصير عندنا نحن بجسمنا وكيف عم بيصير الالتهاب وكيف عم تاثر اللوكوترينات اللي هي عباره عن وسائط التهابيه او مناعيه، كيف عم تاثر لي بالحاله الالتهابيه. طبعا انا في عندي شيء اسمه خلايا من منشأ نقوي تطلع من نقي العظم السلائفه الاساسيه، واللي هن الاساسات، الحميضات، العديلات، الخلايا البدينه. يعني عندي انا نيتروفيلز، ايزينوفيلز، بيزوفيلز، ماست سيلز، كلهم هدول اللي هن من منشأ نقوي بيكون بالعصاره الخلويه تبعيتهم او بالسيتوزول في شيء اسمه اراشيدونيك اسيد او حمض الفول السوداني. هذا هالماده هي الاي اي او الاراشيدونيك اسيد بصير في عليها شيء اسمه ميتابوليزم او استقلاب، وبيتم استقلابها عاده بانزيم اسمه 5 ليبو اوكسجينيز او 5 فلوكس الى شو تتحول من اي او من امينو عفوا من اراشيدونيك اسيد تتحول الى شيء اسمه لوكوترايين اي 4. فانا اذا عندي حمض الفول السوداني بيتحول للوكوترايين اي 4 عن طريق خميره ال5 ليبو اوكسجيناز. طيب
الليكوتراين A4 بيطلع عنه الليكوتراين B4 والليكوتراين C4. هلا بيطلعوا هدول البي 4 والسي 4 لبرات الخليه للحيز خارج الخلوي او الاكسترا سيلولر سبيس، وهون بقى الليكوتراين بي 4 بيعمل كيموتاكسس او جذب كيميائي لكل من العديلات والحميضات، بينما الليكوتراين سي 4 بيتحول جزء منه لدي 4، والدي 4 بيتحول منه جزء كمان الى اي 4. فنحن بصير في عندي انا الليكوتراين سي 4 والليكوتراين دي 4 والليكوتراين اي 4 سي 4 دي 4 اي 4، هدول الثلاثه بنسميهم ليكوترينات السيستينيل او سيستينيل ليكوتراينز. هدول بقى هن القصه كلها. طبعا انا البي 4 عمل لي زياده بالحاله الالتهابيه وجذب لي خلايا التهابيه وما الى هنالك اكثر واكثر واكثر، وعم يزيد القصه ويراكمها. اما بالنسبه للليكوترينات البقيه اللي هن ليكوترينات السيستينيل، هدول رح يروحوا على القصبات الهوائيه. في عندي انا خلايا عضليه ملساء بالقصبات الهوائيه ضمن النسيج تبعها، رح يروحوا على الخلايا. كل خليه بالغشاء الخلوي، على الغشاء الخلوي على السيل ممبرين تبعها موجود مستقبل لهم لهدول الليكوترينات السيستينيل يلي اسمه ال SYSLT1 ريسبتور. فرح يروحوا يرتبطوا فيه، وبارتباطهم فيه رح يحدوا 3 شغلات يلي هن المصايب بالنسبه لمرض الربو. اول شيء رح يعملوا تقبض عضلي. فانا عندي القصبه يلي في انا فتحه هوائيه ضمن القصبه عم يمرق منها الهواء لا يوصل على الرئتين. فانا هي القصبات الفتحه تبعها رح تضيق. ليش رح تضيق؟ لانه انا صار في عندي تقبض عضلي، تقبضت العضلات الملساء بسبب ارتباط ليكوترينات السيستينيل بالمستقبلات الموجوده على سطح الخلايا العضليه، وبالتالي بتقبض العضلات الملساء بصير في عندي تضيق قصبي. اللي بيزيد الطين بله اكثر انه ممكن كمان يصير في زياده بالنفوذيه الغشائيه للخلايا البطانيه، وبالتالي يصير في عندي شيء اسمه وزمه او اديما. يعني كمان لسه يصير في فوق ما ضيقت الفتحه اللي عم يمر منها الهواء ليوصل على الرئتين، فوق منها صار في عندي وزمه عم تسد شوي. واللي بيزيد كمان طين بله اكثر واكثر، بيزيد عندي افراز المخاط مشان تسد بالمره بقى، ويصير عندي هجمه ربويه ويختنق الشخص او المريض. لذلك اذا الادويه ضادات الليكوترين هي عم تمنع هالعمليه هي، وبالتالي عم تمنع بالمحصله النهائيه حدوث التقبض القصبي وافراز المخاط وحدوث الوزمات، وبالتالي عم توسع لي. مشان هيك انا يعني اصطلاحا بنقول انه هي موسعات قصبيه، لانه عم تساعد القصبه يضل الفتحه تبعها مفتوحه عن طريق انه ما يصير تقبض بالعضله، تضلها مرخيه. 1 2 ما يصير في عندي زياده من النفوذ الغشائيه، وبالتالي ما يصير في عندي وزمه. و3 اكيد ما يصير في عندي افراز للمخاط وما ينسد الطريق الهوائي. طيب بالنسبه للادويه، انا قلت هن 3 ادويه: زلوتون، مونتيلوكاست، وزافرلوكاست. الزلوتون بيأثر بهذا الشلال الالتهابي او بهذا الانفلاميتري كاسكت، خليني اقول بيأثر فوق باول عمليه، بيأثر على انزيم ال5 ليبو اوكسجيناز وبيمنع بيثبطه يعني او بيكبحه، وبيمنع تحول الاي اي او الارشيدونيك اسيد لليكوترايين اي 4 من الاساس، بيمنع العمليه كلياتها. بينما المونتيلوكاست والزافرلوكاست بيمنعوا ارتباط ليكوترينات السيستين بمستقبلاتهم الموجوده على الخلايا العضليه الملساء للجدار القصبي او القصبات الهوائيه، وبالتالي بيمنعوا هي كمان هذا الشلال باخر خطوه فيه. فاللي بيأثر باول الحكايه او باول الشلال هو الزلوتون، واللي بيأثروا باخر مرحله اللي هي الارتباط ما بين هالوسائط الالتهابيه مع مستقبلاتها يلي هن مين بيمنعوا الارتباط؟ المونتيلوكاست والزافرلوكاست. طبعا هلا بدايه انا حاحكي بسرعه عن الزلوتون. الزلوتون البراند نيم له زيفلو. الزلوتون صراحه لازم اعرف انه هو يعطى للاطفال من عمر 12 سنه فما فوق، اكيد اضافه للبالغين. هو اطراحه كلوي عن طريق البول. هو ايضا الشيء اللي كثير مهم لازم نعرفه عنه انه بال 2008 وقف بالسوق الامريكيه تصنيع المضغوطات سريعه التحرر او الاميديت ريليز تابلتس تبعيته. طبعا هو على فكره بس موجود بشكل مضغوطات. الادويه الثلاثه هي كلها فمويه، كلهم هدول فمويات، ما بشوف منهم اشكال انشاقيه واشكال حقنيه. هي كمان فكره كثير مهمه. اذا زلوتون بال 2008 وقفنا استخدامه وتصنيع
الايميديت ريليز تابلتس، وبقيت لليوم مستخدمه بشكل كتير قليل الاكستندد ريليز تابلتس او المضغوطات مديده التحرر. طبعا كنت عم دور بالبي ان اف، شفت انه ما في شيء اسمه زلوتون بالبي ان اف لعلاج الربو، فهو لم يعد مستخدما على فكره حقيقه باليو كي يعني، فاستخداماته كثير قليله، ويعني تكاد تكون انه شبه معدومه. فهي اذا فيما يتعلق بالزلوتون ما له كثير دواء مهم وما له كثير مستخدم. يلي بيهمني صراحه هن هدول الدوايين، المونتيلوكست والزافرلوكست، واللي بيهمني اكثر منهم هو المونتيلوكست اكثر من الزافرلوكست. هلا حقول ليش. بالنسبه للمونتيلوكست والزافرلوكست حكينا كيف تاثيرهم وكيف اليه عملهم. هالدوايين هدول هن بيعطوني اديتيف افكت، بيعطوني تاثير اضافي للسابا، عفوا لللابا وللاي سي اس. انتبهوا، لللابا وللاي سي اس مو للسابا، هلا حقول لك. هن بيعطوني تاثير اضافي لللابا وللاي سي اس، لانه انا بقدر اذا فوتهم مع اللابا، واحد منهم يعني اذا فوتته مع اللابا والاي سي اس يعمل لي شو؟ يعمل لي انا انه تخفيض لجرعه اللابا والاي سي اس، وضبط افضل للحاله يلي انا ما عم تكون مضبوطه لحالها، يعني ما عم تكون مضبوطه في حال كنت عم استخدم اللابا والاي سي اس لحالهم. اكيد هي الادويه كلياتها انا قلت شو اليه التاثير، عندي شلال التهابي وهيك، يعني هي ما عم تاثر على مستقبلات مثل مثلا البيتا 2، ما عم تشد او تنبه البيتا 2، فما حتعطيني تاثير سريع، يعني بدها وقت لتعطيني تاثير. لذلك انا ولا يمكن اني استخدمها بتفريج التقبض القصبي وبتفريج الحالات يعني الاكيوت اتاكس او الهجمات الربويه الحاده. هي ابدا ما بتحل محل السابا. السابا يعني لا مثيل لها بتفريج يعني الهجمه الحاده، بينما على المدى الطويل هي الادويه كلياتها الثلاثه ضادات اللوكوترايين ممكن انا استخدمها. هي اذا الامور المفيده. كمان هن مفيدين كثير بشكل اساسي بالاكسرسايز انديوست ازما او بالربو المحرض بالجهد. هلا حاعمل كمان مقارنه سريعه واشرح بسرعه الزافرلوكست والمونتيلوكست. بالنسبه للزافرلوكست هو اقل استخداما، المونتيلوكست اكثر استخداما. الزافرلوكست بقدر بعطيه للاطفال من سن 12 فما فوق، اكيد اضافه للبالغين. اما بالنسبه للمونتيلوكست بقدر بعطيه للاطفال من عمر اشهر، من عمر 6 اشهر فما فوق، وهذا الشيء بصراحه بيميزه. اثنيناتهم في منهم مضغوطات فمويه اكيد للكبار وللاطفال. بالنسبه للمونتيلوكست في شيء بيميزه كثير، انه هو موجود بشكل مضغوطات قابله للمضغ او تشوبل تابلتس، ممكن اعطيها للاطفال الصغار اللي قادرين يعني يمضغوا. وموجود كمان بشكل جرانيولز او حبيبات، ممكن اعطيها للاطفال بعمر الاشهر اللي حكيت عنهم. ممكن نضيف لهم اياها مع الاكل تبعهم مثل السيريلاك، بحيث انه الاكل ما يكون سخن، لازم يكون بارد، ولازم يكون رخو، ما يكون صلب وما يكون مطحون، وما بيصير يكون سائل، يعني يحط لهم اياها مع الحليب او المي، بقدر يحطها مع السيريلاك البارد. فكتير حلو يعني المونتيلوكست هو متميز لانه في له هالشكلين هدول، الحبيبات او الجرانيولز اللي بنحطه مع اغذيه الاطفال، وطبعا التشويل تابلتس او المضغوطات القابله للمضغ. هدول للاطفال يعني شكلين صيدلانيين جرعيين مخصصين للاطفال. بالحمل والارضاع بيقولوا لنا انه اذا كانت البنفيتس اوتوي ذا ريسكس، يعني اذا كانت الفوائد للام الحامل او المرضع عم تفوق المخاطر، فانا ممكن اعطيهم. انا ما بفضل صراحه ينعطوا، يعني عنده واحد سابا ولابا ليش لحتى يجي لهون؟ يعني الادويه اللي حكيت عنها قبل كانت كثير امنه للحامل والمرضع، فيفضل عدم استخدامهم. ولكن في حال كان في كثير ضروره لاستخدامهم فلا، يعني لا مفر او لا مهرب من هذا الموضوع. في شغله كمان بتميز المونتيلوكست، هي انه بنقدر نستخدمه، يعني استطباب رئيسي، استطباب رسمي للمونتيلوكست هو لعلاج الالتهاب الانف التحسسي او الارجي الموسمي، سيزونال الرجيك رينايتس، اللي بيصيب مرضى الربو. يعني مرضى الربو اللي بتصير عندهم التهاب انف تحسسي موسمي بيقدروا يستخدموه، يستطب عندهم بشكل يعني رسمي. كثير بنشوفه كمان مثل الدواء المحلي السوري اللوكست ال سي، يعني اللي كثير من الاشخاص بيستخدموه، هو عباره عن ليفوستريزين مع المونتيلوكست. فهن يعتبروا كمان كثير ادويه يعني مشهوره بانه تتولف او تتشارك مع مضادات التحسس. هي فيما يتعلق بهي الادويه. لازم ننتبه، بالزلوتون كنا عم نقول انه هو يطرح
بوليا عن طريق يعني كلويا بالبول. بالنسبه للزافيرلوكست والمونتيلوكست بيتم اطراحهم عن طريق الصفراء كبديا يعني. ليه انا قلت هي الفكره؟ لانه انا ما بفضل اعطيهم نهائيا مضاد استطباب بصراحه، يعني ما بعمل ادجستمنت للدوز، لا حتى بمنعهم عند مرضى الكبد او الاضطرابات الكبديه بانواعها. ليش؟ لانه هي الادويه بترفع الخمائر الكبديه، هي بطبيعتها بترفع الخمائر الكبديه كونها تستقلب الكبد. طبعا الخمائر الكبديه اللي بترفعها هن ال ALP الالكالاين فوسفاتيز، ال ALT او الالانين ترانس امينيز، عندي ال AST الاسبرتات امينو ترانسفيراز، والجي جي تي اللي هو جاما جلوتاميل ترانسفيراز. هدول الاربعه بترفعهم. اذا ارتفعوا هدول بالدم طبعا لازم يضل في تحاليل دمويه دوريه يعني عند تناول هالادويه لازم دائما نحلل دم. في حال ارتفعت هدول الخمائر ال ALP ALT AST جي جي تي من 3 ل 5 اضعاف القيمة الطبيعية يجب إيقاف الدواء مباشرة. هيك أثر يعني ضائر أو جانبي كتير مهم لازم نحكي عنه وكملاحظة عنه. كمان ممكن يعملوا لي صداع، ممكن يعملوا لي عسر هضم. في عندي كمان يعني متلازمة نادرة ممكن تصير عند تناول هي الأدوية، اسمها متلازمة شيرغ ستراوس او كرايب ستراوس، سامحوني على اللفظ اذا عم بلفظ غلط. بس هي ببساطه عباره عن لها اسم ثاني، التهاب اوعيه دمويه بالحامضات او الاي جي بي اي، طبعا اللي هو الايزونوفيليك جرانيولوماتوسيس with بولي انجيتس. هذا الالتهاب هو عبارة عن الأوعية الدموية سواء أوردة شرايين شعيرات بصير فيها حالة التهابية، فبصير في عندي إعاقة للجريان الدموي وتغذية وتروية الأنسجة والأعضاء بالجسم. ومثل ما بنعرف في عندي أنا يعني أنسجة وأعضاء في حال ما وصل لدم فهي ما قادرة أنه تجدد خلاياها، مثل الدماغ مثل الكلية، هي أعضاء نبيلة مثل العين إلى ما هنالك، فممكن تعمل لي مشاكل كتير كبيرة وحتى ممكن تكون حالة مهددة للحياة. هي كل شيء بيتعلق بمضادات اللوكوترايين أو ضادات لوكوترايين أنتاغونيستس، إلى جانب طبعا استعراض. أنا هلا عددت كل الأدوية اللي نحن بنستخدمها كأدوية بديلة. حكون بقى بكل فيديو حأحكي عن مجموعة من هالأدوية بحيث نحن يعني ما نعمل فيديوهات طويلة، يكون عندي أنا كل فيديو مقسم فيه فكرة يعني أو بيتناول مجموعة من هي الأدوية. ضلوا بخير، سلام.